السلام عليكم، كي دايرين خوتي؟ بخير هانيين؟ الله يبارك فيكم. نهار مبارك سعيد. معكم خالد لاليكا. اليوم نهضرو على الماتش اللي داز ما بين باريس سان جيرمان و ليفربول مع الابن ديالنا اسد الاطلس حكيمي، اللي اليوم الحمد لله كنباركو ليه التأهل ضد ليفربول. واخا اليوم خرج له النهار ديالو شوية ماشي هو هذاك، ولكن الحمد لله من تأهلوا كنباركو لهم التأهل. و hard luck لصلاح جارنا المصري. وغادي نهضرو شوية على الماتش. يعني باريس سان جيرمان كانوا عازمين شوية باش يتأهلوا، كندوزو الماتش زوين، واخا في l'aller كانوا شوية تقولبوا بهاد التعبير في ديك البيت اللي تصيدوا فيه في الاخر ديال الماتش، ولكن تداركوا الموقف في حديقة الأمراء. يعني دوزو الماتش شوية مزيان، واخا كان الماتش قاصح كان عندهم شوية ديال المحاولات، يعني محقق التسجيل بأقصى première mi-temps شي 4 تقريبا، كانوا يخرجوا بشي 4 ولا 3 د الأهداف هي القليلة. ايوا ما كتبش، كانوا ماركاو ديك البيت، هي هاديك شوية كان فتح ليهم المجال في deuxième mi-temps، ولكن شحال من فرص تا ليفربول ما استغلوهاش. لكن كان الدفاع ديال باريس سان جيرمان مزيان، واخا أشرف حكيمي كان شوية ناقص ولكن متوسط. المهم هو تأهل والحمد لله، ونشوفو إن شاء الله في الماتش الآخر. كنقولو ربما لما تأهل مدريد راه يقدرو يتلاقاو مع بعضياتهم، شنو الماتش كيكون معاهم هو وإبراهيم دياز ومبابي الصديق ديال الحكيمي، غيكون ماتش زوين واللي تأهلو يستاهل. ايوا راه تفرجتو في الماتش وشفتو الماتش كي كان، وخرجوا بضربة الترجيح. راه شفتو ديناروما تألق في ضربة الجزاء، صلاح ماركا البيت ديال ليفربول، الأصدقاء ديالو ما توفقوش. ايوا الأصدقاء ديال حكيمي تأهلو، كنبارك ليهم، ايوا يستاهلو حتى هما عازمين بغاو. يعني أشرف حكيمي سبحان الله العظيم ما عندوش الزهر في الشامبيونز ليغ، ودابا سنا معاهم زاد سنا مع باريس سان جيرمان. ايوا كنتمنى ان شاء الله هاد السنين اللي زاد مع باريس سان جيرمان تدخلو بفعل الخير وياخد معاهم الشامبيونز ليغ اللي هي اللي مازال في الرصيد ديالو ما كايناش. دي تبارك الله جميع البطولات، ومع باريس سان جيرمان كيدي تبارك الله كيدي كلشي، السوبر، البطولة ديال يعني جميع الكيسان اللي كيكونوا في فرنسا تبارك الله راه كل عام كيديهم، ولكن الشامبيونز ليغ مازال ما داهاش. كنتمنى ان شاء الله هاد العام هذا يكون عنده الحظ باش يديها. والسلام عليكم، كنتمنى لكم كل خير. فعلوا like وما تنساوش فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. معكم خالد العليكة، السلام عليكم.